اللعب في الزمن والانتقال ما بين العوالم أكيد ليه عواقب، وده اللي هنشوفه بعد ما عرفنا إن ديدبول انتقل بالزمن عشان يرجع حبيبته اللي ماتت، وكمان انتقل بين عوالم كتير جدا ولعب في الأزمنة. بس قبل ما نبدأ فيلمنا بفكرك إن ده الجزء الثالث من سلسلة أفلام ديدبول، وإنك أكيد هتلاقي ملخص الجزء الأول والتاني موجودين عندنا في القناة وهسيبهم لك في الوصف. المهم إن إحنا بنشوف ديدبول وهو بينبش قبر وولفرين، لأن العالم بتاع ديدبول بيكون هينتهي. ولو ما تعرفش مين وولفرين ده، فهو بطل خارق معمول عليه تجربة وبيقدر انه يطلع مخالب من ايده، وعنده كمان قدرة عالية على الاستشفاء زي ديدبول بالظبط. وبنعرف ان وولفرين مات، ولكن ديدبول ما بيكونش مصدق هو ازاي هيموت وهو بيقدر يشفي نفسه. وفعلا هو بيلاقي الجثة بتاعته وبيعرف انه كده مات، ولكن في الوقت ده بيلاقي بوابات زمنية اتفتحت قدامه وبيطلع منها مجموعة من الجنود، ودول بيكونوا من مكان اسمه الTVA، وده مكان مسؤول عن مراقبة الخط الزمني ومعاقبة الناس اللي بتتحكم في الزمن وبتتنقل بين العوالم. وهنا ديدبول بيبتدي يهاجمهم وبيضربهم بالعظم بتاع جثة وولفرين، وطبعا بيقدر بكل سهولة انه يخلص عليهم واحد ورا التاني، واثناء ده بيكون بيرقص ويهزر كعادة ديدبول. المهم بنرجع بالزمن لورا عشان نشوف ايه اللي خلى ديدبول يتقاتل مع الناس دي اصلا وينبش قبر وولفرين. وبنشوفه موجود في الارض 616، ودي الارض اللي موجود فيها كل ابطال الافنجرز، وبيلاقيه قاعد مع هابي مساعد ايرون مان، وبيكون بيقدم في وظيفة انه يشتغل مع الافنجرز لانه عايز يبقى شخص كويس ويعمل الخير ويساعد الناس. ولكن هابي بيرفض لان ديدبول ما عندوش اي خبرة في انه يتعاون اصلا مع فريق، لانه طول عمره كان بيشتغل وبيحارب لوحده. وبيقول له انت عاوز الشغلانة دي لانك محتاجها، والمفروض العكس، ان الناس هي اللي تكون محتاجاك وعشان كده احنا نقبلك في الافنجرز. فبيرجع تاني ديدبول للارض رقم 10005 اللي هو العالم الاساسي بتاعه، وبعد 6 شهور بيقرر انه يشتغل شغلانة عادية خالص في متجر بيع سيارات، وكمان بيلبس باروكة عشان الناس ما تخافش منه. وبيكلمه صاحبه بيتر وبيقول له انك لازم ترجع لشخصية ديدبول وتساعد الناس من تاني، ولكن ديدبول بيعرفه انه خلاص انتهى ومش هيلبس البدلة دي من تاني. ولما بيروح للبيت بيلاقي اصحابه عاملين له مفاجأة عيد ميلاد، وبتكون حبيبته فينيسا موجودة، ولكننا بنلاحظ ان علاقتهم دلوقتي بقت متوترة، وحتى انهم ما بقوش مع بعض دلوقتي. دي كمان بتكون ارتبطت بواحد تاني، وفعلا بيعملوا له عيد الميلاد وبيتصوروا كلهم صورة جماعية سوا. ولكنه فجأة بيلاقي في مجموعة من جنود منظمة TVA اللي قلنا عليهم في الأول، وبيكونوا جايين عشان يقبضوا عليه، وفعلا بيعملوا كده وبياخدوه معاهم للمنظمة. وهناك بيقابل واحد اسمه بارادوكس، وبيعرفوا انه مسؤول عن الدفاع عن الخط الزمني بتاعه اللي هو الأرض 10005، وبياخده معاه وبيوريه المنظمة، وبيشوف انه في المستقبل هيكون فعلا واحد من الافنجرز وانه مميز جدا. وهنا بارادوكس بيقول له ان جالك الفرصة اللي كنت بتحلم بيها من زمان، وهي انك تسيب العالم بتاعك وتنتقل لعالم تاني احسن بكتير. وفعلا هنا ديدبول بيتحمس جدا وبيلبس البدلة من تاني، ولكن ديدبول لما بيسأل هو يقدر يرجع العالم بتاعه امتى، للأسف بارادوكس بيفهمه انه مش هيقدر يرجع للعالم بتاعه تاني لانه مش هيكون موجود اصلا. وبيعرفه ان كل عالم ليه شخصية مهمة موجودة فيه، وان لو الشخصية دي ماتت للأسف العالم بتاعه كله هينتهي، وان العملية دي ممكن تاخد آلاف السنين لغاية ما العالم ينتهي. وهنا بيقول له ان الشخص المهم اللي مات في العالم بتاعه هو وولفرين، وان بسبب موته العالم اللي هو فيه خلاص هينتهي. وهنا بارادوكس بيعرفه ان فاضل آلاف السنين على ان العالم بتاعك ينتهي، ولكني مش هفضل مستني الوقت ده كله من غير ما اتصرف. وبيعرفه انه صنع جهاز هيقدر يخليه ينهي العالم ده كله في لحظة واحدة بس، وبيسمي اللي هو هيعمله ده الموت الرحيم، وان الجهاز ده هيكتمل في خلال 72 ساعة بس. وهنا ديدبول بيتصدم من اللي بيسمعه، لان كده اصحابه وكل اللي بيعرفهم هيموتوا، وبيضربه وبياخد الجهاز منه وبينتقل بالزمن بسرعة وبيهرب. وهنا بنشوف المشهد اللي حصل في اول الفيلم لما راح عشان يشوف وولفرين مات ولا لا، لانه طبعا الحاجة الوحيدة اللي هتخلي العالم بتاعه ما ينتهيش هو انه يرجع وولفرين تاني على قيد الحياة. وهنا بيبتدي ينتقل ما بين العوالم عشان يدور على وولفرين تاني يستبدله ما بين الولفرين بتاعه اللي مات. وطبعا بنشوف نسخ كتير جدا منه، وكلهم اول ما بيشوفوا ديدبول بيبتدوا يهاجموه وبيضربوه. وكمان بنلاقي ان هالك بيهاجمه لحد ما ديدبول بيوصل لنسخة من وولفرين، وده الوحيد اللي مش بيهاجمه، ومن كتر الشرب بيغمى عليه. وساعتها بياخدوا ديدبول وبيوديه للTVA، وبيقول لهم انه خلاص يقدر يبدل النسخة اللي ماتت بالنسخة اللي جابها لهم دي، وبكده عالمه المفروض ما ينتهيش. وهنا بارادوكس بيعرفوا انه طبعا مش هيقدر يستبدل وولفرين بتاع العالم بتاعه بواحد من عالم تاني، ده حتى ان ديدبول جاب له اسوأ وولفرين موجود في العالم.
وبيعرفوا ان وولفرين اللي هو جابه ده خذل العالم بتاعه كله، وانه كمان اتسبب في موت كل فريقه فريق الاكس مان. وهنا على طول بينفيهم لمكان اسمه الفراغ، وده بيكون مكان كبير جدا بيتنفي فيه ناس كتير من كل العوالم وما بيقدروش يرجعوا للعالم بتاعهم من تاني. وهنا ديدبول وولفرين بيبدأوا في القتال بسبب ان ديدبول بيفضل يهزق وولفرين، وطبعا الاتنين بيكونوا اقوياء جدا وعندهم قوة الشفاء عالية، وبيكون القتال ما بينهم عنيف جدا لان الاتنين قوتهم كبيرة، وبيقدر ديدبول ان يغرز كل سيوفه في جسم وولفرين، وكمان وولفرين بيقدر يغلس مخالبه فيه. وهنا بيكلموا ديدبول وبيعرفوا انه يقدر يصلح العالم بتاعه هو كمان ويرجعه زي ما كان. وفعلا ديدبول بيوعد وولفرين انه هيرجع له العالم بتاعه من تاني عن طريق سلطة الTVA. وولفرين بيكون حاسس بالذنب لانه اتخلى عن عالمه وخلى كل فريقه يموت، فطبعا هنا بيقتنع وبيقرر انه يساعد ديدبول عشان ديدبول يساعده. وفي الوقت ده بيظهر لهم واحد وبيكون ديدبول فاكره كابتن امريكا، ولكن فجأة بيلاقيه بيقول اشتعال وبيطير لفوق، وبيعرف ان ده جوني من فريق فانتاستيك فور وانه مش كابتن امريكا. وهنا بيهجم عليهم مجموعة من الناس ودول شغالين مع المسؤولة عن الفراغ ده واللي اسمها كاساندرا نوفا. وهنا بيقدر واحد منهم ان يضرب جوني ويوقعه، وبنشوف واحد اسمه سيبر توز بيهجم على وولفرين وبيكون عايز يموته، وبنعرف انهم في العوالم التانية المفروض اخوات، بس بكل سهولة طبعا بيقدر وولفرين انه يخلص عليه. وهنا بيسحبوهم بأداة مغناطيس عالية، وطبعا بسبب مادة الادومنتيوم اللي مصنوع منها مخالب وولفرين ومصنوع منها كمان السيوف بتاعة ديدبول بيلزقوا في المغناطيس، وبياخدوهم كلهم وبيحبسوهم. وهنا بيعرفهم جوني انهم في مكان اسمه الفراغ، وان كمان موجود في المكان ده وحش على شكل اسد بيجي عشان يخلص كل شوية على الناس، وان المسؤولة عن المكان ده واحدة اسمها كاساندرا نوفا، وما عندكش الا اختيارين، يا اما تشتغل عندها يا اما الاسد هياكل. وفعلا هم بيوصلوا للمكان بتاعها، وبنعرف انها تبقى في الاساس اخت دكتور تشارلز اوكزيفير واللي هو رئيس فريق الاكس مان، وان قوتها برضه هي التحكم في العقول زيه بالظبط، ولكن من خلال انها تدخل ايديها في عقل الشخص وتتحكم فيه. وبيبدأ ديدبول يتكلم معاها ويعرفها ان جوني قال لهم كل حاجة عنها، وانه كمان قال لهم انها مختلة عقليا وشتمها وبهدلها كمان. فهنا هي بحركة من صباعها بتموته وبتفصل جلده عن جسمه، وبنكتشف هنا انها قوية جدا جدا لأبعد الحدود، وبتحكي لهم انها اتنفت للفراغ من اول ما اتولدت وهي صغيرة، وان حتى اخوها تشارلز اوكزيفير ما فكرش انه يدور عليها وينقذها. وهنا هي بتدخل في دماغ ديدبول وبتشوفه وبتعرف عنه كل حاجة، وبنعرف ان سبب ان هو وحبيبته فينيسا انفصلوا ان حبيبته كانت شايفة انه ما بيعملش اي حاجة ليها اهمية، وكانت شايفة انه لازم يبقى بطل وينقذ الناس زي بقية الافنجرز. وهنا بيقدر وولفرين انه يغرز مخالبه فيها، ولكن طبعا مش بتموت. وفي الوقت ده بيظهر الاسد عشان ياكل كل اللي موجودين، بس بسرعة بيقدر وولفرين انه يهرب ومعاه ديدبول، وبيروحوا لمكان عشان ياكلوا ويشربوا. وهنا ديدبول بيعرفه انه له مكانة كبيرة قوي في العالم بتاعه وانه كل الناس بتحبه، وبيحكي له انه مات لما كان بيحاول ينقذ بنت اسمها لورا، وانها عندها نفس مخالبه وكمان قوة الاستشفاء، وعشان كده كانت بتعتبر بنته. واثناء ما بيتكلموا بيوصل الكلب الصغير بتاع ديدبول، وبيكون فرحان جدا لما بيشوفه، بس بنتفاجئ ان في ديدبول تاني جه للمكان، وان اصلا الكلب ده هو بتاعه. ولو وصلت للحتة دي من الفيلم فانت اكيد حاببنا وحابب محتوانا، فياريت تشترك في القناة لاننا خلاص قربنا على 50,000 مشترك. وبيكون اسم الشخصية دي هو نايس بول، وطبعا هو من عالم تاني غير العالم بتاع ديدبول. وبيعرفوا كمان ان في نسخ كتير قوي من ديدبول موجودين في الفراغ. وهنا بيتكلموا مع نايس بول وبيعرفوه انهم عايزين يروحوا للحدود، لان جوني قبل ما يموت قال لهم ان في ناس كتيرة ممكن تساعدهم موجودة على الحدود. وفعلا نايس بول بيديهم العربية بتاعته وبيعرفهم الطريق، وبيتحركوا لهناك. واثناء الطريق بيتكلم ديدبول مع وولفرين وبيغلط وبيقول له لو كانت الTVA تقدر فعلا تصلح العالم بتاعك ايه اول حاجة هتعملها. وهنا بيتصدم وولفرين وبيتضايق لان ديدبول بيكون مفهمه انهم فعلا يقدروا يصلحوا العالم بتاعه، وبيعرف ان ديدبول في الاساس كان بيستغله عشان يساعده وبس. وهنا بيبدأ قتال شرس ما بينهم، وكالعادة الاتنين بيكونوا اقوياء جدا لحد ما الاخر الاتنين بيتعبوا وبيغمى عليهم، وبيوصل حد للمكان وبياخد العربية بيهم وبيمشوا. ولما بيفوقوا بيلاقوا نفسهم في مكان غريب، وفي نفس الوقت ده بيوصل لهم 3 ابطال خارقين وهم بليد
وجامبت والكتر. وهنا كمان بتوصل لورا بعد ما كبرت واللي هي المفروض بنت وولفرين، ولما بتشوف وولفرين بيكون وحشها جدا، ولكنها طبعا عارفه ان مش هو ده، لان وولفرين اللي بتحبه مات وضحى بحياته عشانها. وديدبول بيقول لهم انه دخل للمخبأ بتاع كاساندرا نوفا وانهم لازم يتحدوا ويعملوا فريق عشان الطريق الوحيد للخروج من الفراغ اكيد هيكون من عندها. فهنا هم بيستغربوا جدا انهم دخلوا للمخبأ وخرجوا صحيين، وبيعرفهم كمان ان الطريقه الوحيده للقضاء عليها عن طريق خوذه من الحديد تلبسها فوق راسها، وساعتها مش هتقدر تتحكم في قوته. ولكن بيعرف ان الخوذه دي بتاعت بطل اسمه ماجنيتو، وانها للاسف موتته وكمان كسرت الخوذه. بس بيبقى في خوذه زيها بالظبط موجوده، ولكن لابسها واحد شغال معاها اصلا. بس هم لو قدروا انهم يقتلوا الشخص ده وياخدوا الخوذه منه هيقدروا يلبسوها لكاساندرا نوفا، وبكده يتحكموا فيها وفي قوتها. وفعلا كلهم بيتحدوا سوا وبيقرروا يقتلوها، ولكن وولفرين بيرفض انه يروح معاها. وبالليل بتروح له لورا وبتكلمه وبتقول له انه بيفكرها بولفرين اللي مات، ولكنه شخص مختلف عنه وانه مش بيضحي لاجل اللي بيحبه. وبيكون متضايق جدا وحزين لانه كان السبب في موت كل اصحابه، لان في اليوم اللي حصلت فيه الحرب على اصحابه كان سكران وما قدرش يساعدهم حتى. وهنا بيقول لها للاسف مش هقدر اساعدك لانك جيتي للشخص الغلط. فبتمشي وهي بتقول له انك دايما في كل العوالم كنت الشخص الغلط. وعلى الناحيه التانيه بنشوف بارادوكس بيتكلم مع واحد اسمه بيرو، وده بيكون من رجاله كاساندرا نوفا، وبيتفق معاه انه هيقتل له كاساندرا في مقابل انه يطلعه من الفراغ. وفعلا بنشوف تاني يوم ان الفريق بيتحرك وبيوصل لكاساندرا نوفا وبيفجروا المكان وبينزلوا كلهم من العربيه، بس بنتفاجئ ان وولفرين كان موجود معاهم ولكنه كان في شنطه العربيه. وهنا بيبدا فعلا القتال ما بينهم، وطبعا هم اقوياء جدا وبيخلصوا على عدد كبير من عصابه كاساندرا، وبيكون هدفهم انهم يوصلوا للخوذه. وبيدخل ديدبول وولفرين عشان يقاتلوا كاساندرا نوفا، وهنا هي بتضرب ديدبول عشان تعرف تتكلم مع وولفرين. وفعلا هي بتقدر انها تدخل لدماغه، وبتشوفه هو حزين جدا على كل اللي فقدهم، وبتعرف انه من بعد ما فقد كل اللي بيحبهم من كتر الغضب اللي كان فيه كان بيقتل اي حد قدامه شرير او حتى طيب. وعلى الناحيه التانيه بتكون لورا بتحاول انها تاخد الخوذه من اللي لابسها، وفعلا هي بتعمل كده وبترميها لديدبول، وعلى طول بيلبسها لكاساندرا وبيقدر انه يتحكم في قوتها. وهنا بيوصل بيرو وبيضربها بالنار عشان يموتها زي ما اتفق مع بارادوكس. وطبعا هي بتكون هتموت بسبب انها مش قادره تتحكم في قوتها. فهنا بيقرر وولفرين انه يشيل عنها الخوذه عشان تقدر تعيش، بس ديدبول بيحذره انه لو عمل كده هي ممكن تموته. وهنا وولفرين بيقول ان اخوها لو كان عايش ما كانش هيسمح ابدا انها تموت، وفعلا بيشيل الخوذه عنها. وهنا هي بتقول له ان اخوها كان بيحبه قوي، فبيعرفها وولفرين ان اخوها كان بيحب كل الناس، وانه كان هيحبها هي كمان لو بس كان يعرف عنها اي حاجه، وانه لو كان يعرف مكانها كان هيشق الكون نصين عشان يقدر يوصل لها. وهنا هي بتعرفهم ان جالها ساحر من فتره وهي موتته وخدت منه الخاتم ده، وبنعرف ان ده خاتم التنقل بين الزمن بتاع دكتور سترينج. وبتفتح لهم بالخاتم ده بوابه زمنيه، وبتقول لهم ان قدامكم 4 ثواني بس تدخلوا فيها قبل ما الاسد يجي وياكلهم كلهم. وفعلا هم بيجروا عليها وبيقدروا على اخر ثانيه يدخلوا لها. ولما بيفوق بيرو بيقول لها ان اللي اتفق معاه يقتلها هو بارادوكس. وهنا هي بتقرر انها تنتقم منه لان المفروض اصلا كان بينها وبين الTVA اتفاق. وعلى الناحيه التانيه بنشوف ان خلاص جهاز بارادوكس قرب يكتمل، وطبعا لو اكتمل هو هينهي العالم بتاع ديدبول خلاص. وفي الوقت ده بتوصل له كاساندرا نوفا وبتدخل في دماغه، وهنا بتطير ديدبول وولفرين بعيد، وبتتكلم مع بارادوكس وبتقول له انها كانت مبسوطه في الفراغ ولكنه رغم كده كان عاوز يقتلها، وانها هتستخدم الآلة اللي هو صنعها مش بس في انها تدمر عالم ديدبول، لا دي هتدمر كل العوالم عشان ما يبقاش موجود غير الفراغ، وبكده هي هتبقى المتحكمة في العالم كله لانها المسؤولة عن الفراغ. وفعلا هي بتنزل عشان تتحكم في آلة الزمن دي. وعلى الناحية التانية لما بيطلع ديدبول وولفرين بيظهر لهم تاني نايس بول، وكمان بيظهر كمية مهولة من نسخ ديدبول من كل العوالم، وبتكون اللي بعتاهم كاساندرا نوفا عشان يعطلوا ديدبول وولفرين على بال ما هي تقدر انها تتحكم في آلة الزمن. وهنا بتبدأ الحرب ما بينهم، فبسرعة بياخد ديدبول نايس بول كدرع حماية له، وبياخد طبعا كل الرصاص مكانه، وبيتفاجئ ان نايس بول بيموت لانه بيعرف انه ما عندوش قوة الاستشفاء زيه. وهنا بيلبس وولفرين الماسك لأول مرة، وبيبدأ فعلا القتال ما بينهم كلهم، وبيكون قتال دموي بيقدروا فيه يخلصوا على كل نسخ ديدبول بكل احترافية، وكمان بيقطعوهم لحتت كتير. بس بيتفاجئوا ان كل النسخ دي بتصحى من تاني، وان
وإن عندهم قوة الاستشفاء شغالة. ولكن في الوقت ده بيوصل بيتر صاحب ديدبول، ومن الواضح إن كل نسخ ديدبول بتحب بيتر وكمان بتسمع كلامه. وهنا ديدبول وولفرين بيستغلوا إنهم مشغولين مع بيتر وبيروحوا بسرعة عشان يلحقوا كاساندرا قبل ما تدمر العوالم. وفعلا هي في نفس الوقت ده بتكون بدأت إنها تمسك الجهاز، وبيعرفهم بارادوكس إن في أوضة تانية بيقدروا فيها إنهم يتحكموا هما كمان في الجهاز ويعملوا مضاد للقوة بتاعت كاساندرا، وساعتها الآلة هتتدمر ومش هتقدر إنها تدمر العوالم. ولكن للأسف قوة الآلة دي كبيرة جدا، وإن اللي هيعمل كده ويخش للأوضة ويتحكم في الآلة دي للأسف هيموت. ولكنهم فعلا بينزلوا للأوضة، وبيتكلم وولفرين مع ديدبول وبيقول له إنه زي ما سمعت إن اللي هيخش الأوضة دي هيموت. فهنا ديدبول بيقول إنه لازم هو اللي يضحي بنفسه، لأن وولفرين ملوش ذنب، لأن العالم ده بتاع ديدبول أصلا. بس وولفرين بيعرفه إنه ما عندوش عيلة ولا عنده حتى ناس بتحبه، وإنه هو اللي لازم يموت وديدبول يرجع لعيلته من تاني والناس اللي بتحبه. بس فجأة قبل ما وولفرين يدخل للأوضة بيضربوا ديدبول وبيطلعوا بره وبيقفل عليه، وبيقرر ديدبول إنه يبقى بطل لمرة واحدة في حياته ويضحي بنفسه لأجل اللي بيحبهم. وفعلا بيدخل وبيمسك الجزء الأول من الآلة، ولكن قوتها بتكون كبيرة جدا عليه، وبيحاول إنه يوصل للجزء التاني ولكنه ما بيكونش قادر. وهنا بنتفاجئ إن وولفرين دخل ومسك معاه الجزء التاني ومسك إيده، وهنا بيتحدوا سوا وبيقرروا ينقذوا العالم، وبيبدأوا هما الاتنين يفتكروا أيامهم وذكرياتهم الحلوة. وفعلا بيقدروا بعد عناء كبير إنهم يتحكموا في الآلة، وبتنفجر الآلة دي وبتموت كاساندرا نوفا وبيتدمر المكان بكل اللي فيه. وهنا بتوصل المسؤولة عن TVA وبتعرف باللي بارادوكس كان عاوز يعمله في العالم بتاع ديدبول والآلة اللي صنعها كمان، وإن كان كل اللي بيعمله ده كان بيعمله من غير ما مسؤولين TVA يعرفوا حاجة عنه. ولكن بيكذب عليها وبيقول لها إن كاساندرا نوفا هي السبب في كل اللي حصل، وإنه ضحى بأصدقائه عشان ينقذ العالم. وهي بتكون فعلا خلاص هتصدقه. بس في الوقت ده بنتفاجئ بظهور ديدبول وولفرين، وبنعرف إنهم لسه عايشين وقدروا ينجوا من قوة الآلة. وطبعا بيعرفوها كل حاجة وبيقولوا لها إن هو اللي صنع الآلة، وفعلا هم بيقبضوا على بارادوكس. وهنا هي بتتكلم معاهم وبتعرفهم إن تضحيتهم واللي عملوه ده مش بس أنقذ العالم بتاع ديدبول بس، ولكنهم قدروا ينقذوا كل العوالم من الانقراض. وإن كمان بدل ما العالم بتاع ديدبول كان هيموت في آلاف السنين، لا ده الوقت بتاعه اتضاعف أكتر وأكتر ومش هينتهي. وهنا بيقول لها ديدبول إن أصحابهم موجودين في الفراغ، وإن أصحابهم دول ساعدوهم كتير عشان يقدروا يوصلوا لهنا وينقذوا العالم، وبيطلب منها إنها ترجعهم من الفراغ. وبعدها بيقعد ديدبول وولفرين وبيتكلموا مع بعض، وبيقول له وولفرين إنه فخور جدا بيه، وإنه في يوم من الأيام هيبقى فعلا من الأفينجرز. وبياخدوا معاه وبيعرفوا على إل، وبعدها بنشوفهم وهم بيحتفلوا سوا، وبيكون فعلا رجع لهم صحابهم اللي من الفراغ. وهنا بيتكلم ديدبول مع حبيبته فينيسا، وبنلاحظ إن علاقتهم بترجع تاني زي الأول واحدة واحدة. وبنشوف في الآخر ديدبول رجع تاني للTVA وورانا إن فعلا جوني كان عمال يشتم ويهين كاساندرا نوفا، وإنه ما كانش بيكذب عليها ولا حاجة، وبيكون عايز يبرأ نفسه من جريمة إنه السبب في موت جوني. وهنا بيخلص فيلمنا. وياريت لو عجبك الفيلم ما تنساش تشترك في القناة، لأننا خلاص قربنا على 50,000 مشترك، وفعل الجرس ودعمنا بلايك عشان يوصلك كل جديد مننا.